بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين. والله يا خوتي غير حبيت نمد رسالة لهذا الشيخ، نقول له أنت كنت تقول أنا بعد 3 أيام راح ريان نلقى لكم ريان، وين هو ريان؟ فات 3 أيام انقضت المدة وما بان عليك حتى خبر. علاه الناس كامل تحب تركب الموجة في قصة ريان هذا؟ الناس تحب تخلق كما نقولوها بالبلاء، تحب تأثر على مدينة الطفل هذا، حسوا به شوية. الطفل هذا راهو عنده مدة حوالي دوكا 25 يوم 26 يوم مسكين ملي يتودر، مواليه محروقين عليه، كل واحد يخرج في قصة جديدة، واحد يقول لهم أنا نخدم مع الجنون دوك نلقاه، واحد يقول لهم أنا راقي دوك نلقاه، واحد يقول لهم يا سبحان الله العظيم. كاين ناس عاونت في الميدان شفناهم، ربي إن شاء الله يجعلها لهم في الميزان إن شاء الله. والناس اللي عندها أي معلومة كما أنت يا الشيخ، كش ما عندك معلومة راه خبر الجهات المعنية، كاينة الشرطة، حنا عندنا ثقة في الدولة تاعنا، الدولة تاعنا تخدم خدمتها، مش اللي يجي يحب يركب الموجة وتأثروا على مواليه هكذا وتزيدوا عليهم، تزيدوا على مو وتزيدوا على باباه. يا والله غير حرام عليكم، حرام عليكم. خليوا الشرطة تخدم خدمتها، والشي اللي باغي ديروا ديروا في قلبك، ادعي لهم وادعي ربي إن شاء الله يلقاوه، وربي يجيب الخير إن شاء الله.